نقولوا كارثه، كارثه. U20 ما رحناش Coupe d'Afrique، U23 ما راناش رايحين Coupe d'Afrique وما نروحوش les Jeux Olympiques. نقولوا بلي tout va bien، هيا tout va bien، رانا ملاح، خلاص رانا ملاح. سي علي، ما سمعناكش في كارثه. سنتحدث عن الكارثة، عن المهزلة، عن الإقصاء المر، عن الإقصاء العلقم الذي تعرض له المنتخب الوطني عشية. الخضر سقطوا سقطة كبيرة حين غادروا وقبلوا أن يغادروا نهايات كأس إفريقيا. لازم نعترفوا باننا في كارثة عظمى وعلينا تصحيح الامور، حب من حب وكره من كره، لان احنا حقرونا في افريقيا. بعد يقولك علاش ما نديروش، رانا خسرناها، انا خسرناها، انا نخسروا. اقصاء اخر لاتحاديتنا هذه الجديدة بعد اقصاء دوره الشان كاس افريقيا. ما الذي يحدث حتى نجد انفسنا 1-1؟ ضيعنا ضربه جزاء صحيح وليها كلاونا. يعني بصراحة المشكل راهو في المنظومة الرياضية تاع كره القدم. نعم، هذا في الشبان، رانا في كارثة عظمى. رانا كارثة في ال football national et c'est à partir du bilan اللي ديروا في الكوارث تحط الراجل المناسب في المكان المناسب. اليوم ما راناش نشوفوا هذا الشيء، رانا نشوفوا غير بالمعارف وكذا وحط X وحط Y وكذا، بصح الجزائر ماهيش تسفايد، كلش بالمعارف لما يتحطوا لتماتيك والناس ماهيش في مكانها. الناس، je sais ce que je dis وانت على بالك انت، ما الناس ماهيش في مكانها باش تخدم للكرة الجزائريه. اي احنا عندنا مسؤوليه، هذا الجو اللي راهو الكاميرا عنده مسؤوليه، اي واحد يقبل منصب عنده مسؤوليه، صح. بصح المسؤولية عندها limite. كون كاين تخطيط، كاين politique sur le développement du football، ما يكونوش في هذوك les postes، يجيو رجال اللي راهم محقورين وراهم مخبيين مخليينهم، لان كلش ب les relations. الجزائر ماهيش تفيد، الملايير يخرجوا لل football هذا، بصح ما راناش نشوفوا التخطيط تاع كرة القدم، ماناش نشوفوه. كيفاش تحب انت اليوم نتكلموا؟ لسنا احسن المنتخبات الافريقية قاريا، لسنا بلغه الارقام والالقاب والتواجد في المونديال. ما شفناش حاجة كبيرة من مجيد بوقرة ولا même حتى اللاعبين ما كانوش في المستوى. بوقرة ما عندوش تجربه كمدرب، ما عندوش. اعطيني ال CV تاعو كمدرب، ما عندوش. تاع كل joueur لعب البالون. سي عاشور، كريستيانو ما راهمش stables، ما راهمش بين التوجهات تاعهم، راح يمضي في الجزائر، في خارج الجزائر، هو داهم حتى القائمة في الوقت اللي كان يستاهل انه يدي لاعبين وحدين اخرين اللي راهم ثابتين، الاستقرار تاعهم راه واجد وال niveau تاعهم راه باين وراهم طالع في تصاعد، هما اللي كانوا يستاهلوا باش يكونوا عندهم الاحقيه باش يكونوا في المنتخب المحلي. لذا انا اعتبر الخطا اصلا في التعيين تاع بوقرة والاختيارات تاعو كاملة. لما اللعب في العالم اليوم كرة القدم، ناخذوا الأمثلة من الفرق اللي راهي أقوى منا في العالم، اللي درست وتقدمت وراهي فاتتنا، ما نقدروش نروحوا نخرجوا من هذا الباب هذايا. شوف، عبد المجيد بوقرة لاعب كبير، باش نضربوا بوقرة؟ لا، بوقرة نحترموه كإنسان، نحترموه كلاعب كبير، نحترموه كل احترام. احنا نتكلموا على كرة القدم، ما نحبسوا لا زيد ولا عمرو، نعم، من دون خلف. هذه واحدة. ثانيا، الناس اللي كانت تظن اليوم باللي احنا نتأهلوا ونروحوا la finale ونربحوا ونديروا، غالطين. اللقاءات نتاعنا كلها كانت ضعيفة باستثناء اللقاء الاول. نمشيو dos à l'heure، نمشيو dos à l'heure sur le plan physique، ils sont pas prêts les joueurs. لعب نفس les joueurs، مزيان مزيان، دار grand tournoi، صح، دار grand tournoi، بصح ولا يمشي مسكين على الاخر، يوظفوا غير هو، فهمت ليا؟ اليوم كما قال لك هشام على واسمو، على l'avant-centre تاعنا تاع بايازيد، joueur il donne pas، حطو خليه ويماركي، ماركا بايازيد، لعب بايازيد. صح. علاش العاطفة وكذا؟ احنا ما نتكلموا لا في محيوز ولا محيوز، c'est un buteur، c'est un مش مليح. اليوم الى راتي. ما عرفناش. ضيعنا ضربه جزاء. ضيعنا ضربه جزاء، ولكن شوف الهدف اللي سجوه l'AJ، ما عرفناش كيفاش نداركوا معاها، ما عرفناش كيفاش نتعاملوا معاها. On aurait pu mettre un nouveau staff technique, peut-être on aurait pu mettre le même staff تاع بوقرة et essayer de زوج من الطاقم كانوا. صح، c'est صح، c'est Bouguera. On aurait pu lui confier la tâche de préparer ce match. On l'a pas fait. Du coup, certains s'attendaient à un exploit, mais les انا والله كنت مآمن بعد لقاء الذهاب. كنت شوية مامن شوية. والعدد. ولكن هذا الحارس رغم هذا الخطا. لا ننسى أن المنتخب لم ينهزم في هذه الدورة، المنتخب تلقى 3 أهداف فقط في هذه الدورة، وحتى منتخب نيجيريا اللي كان رابع شان المرة الماضية خسر برباعية كاملة أمام منتخب السودان. هذا منتخب السودان هو المنتخب الأول، هو النواة من المنتخب الأول، وقفنا معاه الند للند. وحتى ولو ما كانش عندنا الفريق الاول من اللاعبين هذو، معناتها احنا ثاني ما راناش نخدموا في البطولة المحليه. لازم نعطيو الفرصة للاعبين تاعنا باش يكونوا في الفريق الاول، الا انه هذا اللاعبين باش يقدروا يعطيو les fruits تاعهم لازم اللي يكون على راس الهرم يكون في المستوى تاعهم. انا شوف، ما رانيش ضد بوقره وما رانيش مع بوقره، انا راني مع النتائج تاع بوقره، لانه لما تكون تقيس بوقره في الكاس العربي السابقه، لما كان يقول لك الطاهر وعنده سعيود وعنده بلايلي وعنده ابراهيمي وعنده بونجاح وعنده لاعبين كبار، بولحي gardien، تسمى كان عنده تقدر تقول المنتخب الاول، بالعامري كما قال لك بدران، كان المنتخب الاول في المنتخب المحلي في ذاك الوقت. تسمى حتى انا ما نقول لك هذيك النتيجة ما نقدرش نغطي لي بها اليوم، لانه هذاك مش المنتخب المحلي، هذاك المنتخب المحترف المحلي. هذا اللي على المنتخب المحلي اليوم. حتى اللعب، نفهم خويا كلامك هو الكبير، حتى طريقة اللعب، انت شفت طريقة اللعب، الجمهور الجزائري شاف طريقة اللعب كيفاش لعبوا، ما نعرفوش خرجوا بالون، هذه وحدة نحكموها نلعبوها طويلة، نلعبوا jeu long. وثانيا درنا لقطة شابه في ال premier match هذاك تاع ال but، صح، وهذيك c'est technique ما يقدروا يديروها اللاعبين، لكن احكي لي عن الفريق كيف يمشي في باقي اللقاءات. منظومة لعب ما كاش، منظومة لعب. ما كاش ابدا، ما كاش منظومة لعب وما نقدروش مع الفرق. شوف، نعطيك مثال النيجر، انا كي شفت الفريق ذا مع النيجر عرفت اللي ما كاين. النيجر ما كاش كامل، النيجر ما كاش. ديروا اي فريق هنا يربحوا. النيجر يلعب deux à l'heure، حنا ولينا نلعبوا un à l'heure، حنا ولينا ما نبوجيوش كيف كيف، حبسنا خايفين منه. est-ce que هو عطاهم تعليمات؟ est-ce que اللاعبين في راسهم؟ ما نعرفوا كرة القدم، des fois اللاعبين هما اللي و des fois يكمن السر تاع المدرب محنك اللي يعرف كي يشوف لك الفريق تاعو حبس ولا deux à l'heure كيفاش يعاود يعني كيفاش يعاود يقلبوا في المباراة، ما يخليش يبقى deux à l'heure، هو ثاني يكون معاه deux à l'heure يبقى يستنى فيه وقتاش réagir، réaction تجي من عنده هو. هشام، انا شتي كي اونكيسينا باك il avait une réaction، دار ال changement هذا. تاع la coupe arabe ماشي تاع اليوم، هو مازال ينوم بهم باللي حب ما يتركوش. كاين المستوى تاعهم. المدرب السابق نهار راح لكاس افريقيا ودانا اللاعبين اللي دا بهم كاس افريقيا. بارك الله فيك. malgré que كان الوقت فاتهم 4 سنوات و5 سنوات، ما بقاوش les mêmes profils. اليوم نفس حاجة دو حاجة في coupe arabe، في coupe. la qualité كاينه mais المستوى تاعهم هابط، كيما ندراوي انا شتي ال niveau تاعهم هابط. Perturbé، راهم perturbés، تا شتي فيليسما ما راهوش تقدر تقول مليح، دراوي رايح يروح معاهم la CHAN هذه، هو في التربص ومازال ما فصلش في وجهه تاعو est-ce que. نتيجة كارثية، لم يكن حتى أكبر المتشائمين هنا في الجزائر ولا في الوطن العربي ولا أكبر المتشائمين لم يكن ينتظر هذه النتيجة وهذا الخروج. نهايات كأس أمم إفريقيا فقط لم نستطع تحقيق أي فوز، والأدهى والأمر أنه كانت تنقصنا ولكننا فشلنا. منتخب لم يفز على الإطلاق في أي مباراة خلال نهائيات كأس أمم إفريقيا. إذا ماذا عسانا نقول بعد هذه الصدمة؟ أعلم بأن كل الشعب الجزائري حزين لهذا الحدث الكروي الجلل. لم يحدث هذا الأمر منذ أن استقلت الجزائر، منذ الاستقلال لم يحدث وأن خرجت الجزائر مرتين متتاليتين من نهائيات كأس أمم إفريقيا. صحيح أننا كنا نشهد مشاركات غير مشرفة ومشاركات ضعيفة، لكن ليس إلى هذا الحد، يعني لا تكتيك، لا مدرب، لا لاعبين، لا روح، لا أي شيء فوق أرضية الميدان. أعرف جيدا بأنه في مثل هذه الحالات هناك إقالة أم استقالة أم طلاق بالتراضي. احنا مشينا الآن للطلاق بالتراضي. لماذا لم تكن هناك استقالة ولماذا لم تكن هناك إقالة وكان هناك طلاق بالتراضي؟ فضيحة، تبهديلة، أموال تلهنا طائلة، لاعبين يخلصوا بالملايير الممليارة، ومع ذلك تخرج لي مع السودان بهذه الكارثة. الماتش اللي فات كارثة، اللي قبلو درتو ماتش واحد مع اوغندا، كاملين كارثة. كرة في الجزائر ما كانش، البطولة فاسدة، ما كانش يخلصوا الأموال الأندية منا ما كان يطحن المنتوج والو. ها لعابة فاشلين مع السودان. مع السودان اللي ما عندهاش بطوله، السودان اللي ما تسعاش بطوله، ما عندهاش بطوله. جمعوا سيكانكم وخويو هذيك الاتحادية وروحوا شوفوا. اشوف نقسم لكم بالله، كي حافظ الدراجي هو الناطق الرسمي، كيفكم كي وزير الرياضة صادي، كي كل شيء فاسدين، كل شيء فاسدين. اليوم انتم تشوفوا فريق محلي، فريق محلي اللي يعني فريق محلي ما كانش شي حاجة، يعني فريق محلي، فريق ضعيف، كارثة، كارثة، بطوله محليه ديال الشان. وتجيو البارح يا صحافة زيكو، يا صحافة اشوف انتم هما سبب الخلاء والدمار ديال البطولة الجزائري وسبب الدمار ديال الكره الجزائري انتم، لانه انتم فاشلين. انتم العين ديالكم الوحيدة الى انهزم المغرب مع كينيا باش تجريو. البارح خارجين تهضروا على الخريطة المغربية الكاملة اللي داروها في طنزانيا، وهذوك الطنزانيين اللي ما صالحينش حتى لوالو، نايضين البارح خارجين خريطة كاملين بيكم. واليوم باش تهضروا على الفساد اللي وقع في الكره الجزائرية وعلى التبهدايل والفضائح اللي واقعين في الكره الجزائرية، مقابلين المغرب اللي بلادو من حقه يدير اللي يبغى. انا واش دخلني تهمه، انا واش دخلني تهمه، بلادو يدير الخريطة في طنزانيا في ميريكان، واش دخلني تهمه؟ لانهم علاش لو كان خليتو كل حاجة في بلاصتها، بصح نتوما فاسدين، نتوما تابعين الى المغرب. دروك حصلوها لقجه ولا لقجع ومؤامره وكولاسه وداروا لنا وحقرونا، و l'arbitre عطانا هدف ماشي هدف، ماشي هدف، خطا ديال الحارس وداها بيدو كاع، ومع ذلك دمرنا ومع ذلك وصلنا. ولكن ضربات الجزاء، حارس يترمى غير الجهة، يترمى غير الجهة، غير الجهة، حارس يترمى غير الجهة. الرب العالي انا ما فهمتش. ومع السودان اللي ما عندهاش بطوله، ما عندهاش، ما كان والو مساكين، ومع ذلك محنوكم وداروكم ب1-0 في الاول، ومشيتوا للتعادل بالكشايف والعرق، وزدتوا في التبهديله والفضيحة. الفضيحة هذه راه كارثة، هذه صفعة للمنظومة كاملة فاسدة، منظومة الكروية فاسدة. خليتو بوكرا يتقاتل بوحدو، بوكرا ما عنده ما يدير، عطيتوه لاعبين فاسدين فاشلين فاشلين، ما عندوش مين غادي يجيب هاد اللاعب هذا. ما طحنت البطولة، ها، وتجيو تهضروا على المغرب. المغرب اللي راه هنا وحنا هنا، حنا مازال ما حنا باش نوصلوا المغرب خصنا 100 عام، وانتوما نهار كامل وانتوما يا صحافة الزيكو الا المناشير خطره منين عازم المغرب ويدير منا على البارح جايين فرحانين منشور. علاش؟ واش دخلكم عندهم؟ ياك بلادهم، ها، واش دخلك عنده؟ ولكن شفت كيفاش تشرى لك ربي، لانهم الظلم ظلمات. انتوما تظلموا الناس وربي هاك تراك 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 يفوق راسكم. ما بغيتوش تعيقوا، كنتو تعيقوا ودوها في سوق راسكم. والرياضة خليوها رياضة وماشي شغلك، وما ندخلش في جواريني، وما ندخلش في هذيك، ونبلع فمي ونسكت. بصح انت من تدخل عندهم هذا c'est normal، غادي يردوا عليك. انت كان نهار كامل وانت يا المغرب، ها هما يردوا عليك. هي درك وجد ظهرك، خسرت مع السودان وجد ظهرك، ها، من حقهم يطيحوا عليك صومبي، درك ما كانش، ها، هما راهم قاعدين ما شاء الله وعندهم ال demi-finale وهما la finale ويجيبوا la coupe ويجيو يروحوا. وانت واش درت؟ خارجين من ال deuxième tour مع من؟ مع السودان، تعادلت مع النيجر ب10، كارثة. نتوما لاعبين ولا كرعين المعيز؟ لا كورة لا والو، كرعين المعيز، ما عندكمش كورة، ما كانش كورة، ما تلعبوش. نتوما تلعبوا غير على هذو. الا كان شي دراهم شحال مليار، 10 20 مليار، طلع على بفلوس صافي. الكره خاطيكم، كاش كورة ما عندكمش. ها كون يخطاونا هذوك 4 ولا 5 ديال المحترفين ولا 6 اللي باقيين لنا صافي. غدوه يعتزل محرز ويمشي لك واحد 3 اخرين، والله ما تصيب باش تلعب المنتخب. والله تبقى اللي جاتك دق. علاش؟ لانهم هذيك العنطريات وحنا دايرين وحنا القوة في الكره ما كانش، ما عندكش قوة في الكره. واش رابطه الابطال ما تاهلوش، الاتحاد الافريقي ما تاهلوش، الفلوس بالملايير مو ملياره تاكلوها، تبذير الاموال الشعب تبذير، وفي الاخير تخرج لي ب zéro لقب، تمشي ليها مع السودان اللي ما عندهاش بطوله، كارثة. المرة اللي فاتت مع موريتانيا، اليوم مع السودان، وفي كاس ديال افريقيا ديال المغرب مع من؟ بقات لنا النيجر تحت حونا، النيجر ولا مع شكون شي فرقه عاود تجي ما نعرف ودقدقنا وتزيد. هذه هي الواقع، هذا هو الواقع. ويخرجوا لك صحافة زيكو في les plateaux، لقجع مؤامرة حاقرنا بغا يديرنا. اول رب العالمين انت خارج مع السودان والقجع واش دخلوا في السودان، وانت غادي تخرج خارج مع موريتانيا القجع واش دخلوا في موريتانيا. وانت تخرج عاود غدوه وتخرج لي، وخرجت لك مرة مع الكاميرون باش تحصلوه في القجع، وعام كامل وانتم تشكي وجري ما قال جري، عام كامل والماتش يتعاود. كارثة مور كارثة. تقول لي القجع، القجع والله ما راه سامع بك. القجع راه يحاضر حوايج وطلع ال niveau عالي وهارب عليك في ال niveau. القجع تعرف واش راه عنده، ما مسوقلش كاع. تبهديله ماشي تبهديله، مستوى هزيل. السيد ما قادرش يتيري ضربه جزاء، رب العالمين بيلانتي ما قادرش يتيري. ها ماشي حشومه، محيوس، ها محيوس. اقسم لكم بالله اذا كارثة مور كارثة. واش هذه ماشي تبهديل؟ ها المغرب غادي يواجه السنغال وغادي يفوت، لانه عندهم les talons في رجليهم. المغرب عندهم لعابه، عندهمش بحالنا حنا لعابه خلص والعشيه راه في شيشة ولا ما عرف راه هامل، وغدوه ما يجيش يتريني، والسيمانه كاملة ما يجيش يتريني، نهار ولا يومين تجبرو اساسي في l'équipe ديالو. لانه علاش؟ لانه يدير عليك شي cours. ها لانه ما صايبش رؤساء، وما صايبينش رؤساء الاتحاديات، وما صايبش رؤساء الاندية اللي وقفوا هاد المهزلة ديال الفضيحة ديال البطولة اللي ما تنتجلكش لعاب. لعاب ما كانش، هذوك اللي كانوا يلعبوا قبيلة بيه كاع ما كانش فيهم واحد يصلح. كارثة، واحد يصلح من الحارس تلا خلي منهم غير بوكرة مسكين، اللي مسكين لا حول ولا قوة الا بالله. جبتوا له équipe عطيتوها له، وكاس العرب كاع ديروا الهضرة البلا بلا البلا بلا البلا بلا. حنا هما وحنا عناطره وحنا ندايرين وحنا استناونا المغاربة نلعبوا معكم في النهائي، استناونا المغاربة نلعبوا معكم في النهائي. المغاربة راهم تفاتوا انت فين. شفت كيفاش دايرة هذيك اللي قال لك تسبق الاخر، تسبق الفرحة بليلة، ديما فرحانين قبل العرس. هذا سهل سهل. مشينا دقدقونا جراو علينا، ركبنا في الطيارة، يقلع هيا bye bye، هيا خويا ال secteur تما بيك بصحافتك هذيك ديال الزيكو اللي راه قاعدة تما. ها هيا كمال مهوي، قناة النهار، قنوات الزيكو اللي تما، هيا خويا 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 خويا. انتم اصلا ما تصلح لكمش هذيك البطولات المجمعة، ما تصلح لكمش، راه فتو ال deuxième tour. heureusement هذيك التعادل مع النيجر هو اللي سلكك باش في ال deuxième tour. ما انت كنت غادي تمشي في تروح من دور المجموعات وتكون كارثة، هذيك هي كارثة الكبيرة. ما تقدروش لشي حاجة جنبوا، ما عندكوش بطوله جنب. ما كانش بطوله كبيرة تفرج الماتشات والو والو والو، العاب بطوله باديه والو، الريح في الشبك، لا كره لا جمهور، ما كانش الملاعب مبلعينهم، الجمهور مبلعين عليه مسكين الملاعب. عينا ولد عمي، فين راكو غاديين؟ راكو غاديين غير الاموال، تاكلوا اموال الشعب، اموال الشعب تطحنوهم. اللاعب يخلص لك 200 مليار، الاخر اللي يخلص لك ما شحال مليار، الاخر اللي يخلص لك ما شحال مليار، بزاف. وتجيني انا بحال هكذا مع السودان اللي ما عندهاش بطوله وتتقصى. بصح الظلم نهار كامل وانتم حاضرين المغرب. هاي شوف جري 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 جا المغرب، ها المغرب المغرب راه فين ال demi-finale. شفت الفضيحة فضيحتكم، المغرب شحال ال demi-finale، وانت ركبت الطيارة وجيت. هي وجه، عطيونا المبررات، عطيونا واش كاين، عطيونا هاد الحصيلة اللي مشات، الكارثة ديال البطولة اللي ما تنتجلكش لعاب، عطيونا واش كاين. ولا بقات غير في الملايير المليارات هلكوها في هذيك البطولة. ايوا والنتيجة صفر صفر. هذه هي النتيجة. واحد كان يستنى قال لك نستناو لعبوا مع المغرب في النهائي. تركي على السلاح، ها المغرب فاتت وانت راكب في الطيارة، طيارة يلا يلا خوي سيكتو يلا قلع. شفتوا الفضيحة كيفاش دايرة، شفتوا الكارثة كيفاش دايرة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصافي ما لا والو، لا مستوى، لا حد تشوف شي حاجة في الكرة تمتع بها، والو والو. المهم واش غادي نقول لكم، bonjour، هذه التحية للمغاربة اللعابة اخويا اللي تقاتلوا على ال drapeau ويلعبوا على ال drapeau ديال بلادهم، ما يوليوش اللور ما يوليوش. سيد البارح الدم شقف مراتو لعب مع البلد المنظم وما ولاش اللور. انت لاعب لي مع السودان اللي مسكينه ما عندهاش بطوله. انا نقول مبروك السودان، مبروك للسودان مساكين التاهل ديالهم، ويستاهلوا تا هما خوتنا عرب بحالنا بحالهم مسلمين، يستاهلوا، برافو عليهم. يلا السلام عليكم، تهلاو في راسكم الى فيديو اللاحق ان شاء الله.